عليكم خواتي، جيناكم في نوفال فيديو. خواتي الفيديو هذا حنحكيو لكم على الطيور. كما راكم تشوفوا عندنا طيور زبرة هذا هما ومالينوا هو كاين. خواتي حنحكيو لكم على موسم التزاوج والماكله تاعهم ومنها بزاف حوايج عليهم. تبعونا خواتي. خواتي كما راكم تشوفوا نحكيو لكم دوكا على الزبرة. هذا هما خواتي طيور الزبرة. هذا الذكر هذا، وهذه نتاع البيضاء هذه هي. خوتي الذكر دائما يكونوا خدودو حمر ولا تشيني كما راكم تشوفوا. هذا هو الذكر، حتى اذا كان لونه ابيض يكونوا الاخر تاعو تشيني. النساء دائما مدايره، حتى اذا كان لونها هاكمي هي دائما خدها صافي. خوتي هما موسم التزاوج خوتي تاعهم، وين حطيت لهم باغي نحط لهم في الشتاء في الخريف في الصيف في الربيع يولدوا يتكوبلاو لك سي نورمال. ثاني حاجه كيما دوكا كيما راكم تشوفوا راني حطيت لهم العش حيجه بدات تدخل فيريفي منا بزاف حوايج، وحطيت لهم هذه خوتي باغيين تشريوها ولا تروحوا للنخله تجبدوا منها الاخر تاعها اللي يكون لتحت. الماء خوتي لازم تبدلوا لهم دائما، قاعد الماء قادر يفسد منا هكا يمرضولك. الماكله تاعهم دوك نعتها لكم. خوتي هذه الماكله تاعهم، شوفوا كيف دايره. كاينين خوتي اللي فيهم هذا الاحمر هذه خوتي يقولوا لها ميلونج، خليط مخلطه. وكانت واحده اخرى غير الكعابر هذا ما كان لله ما لا المالينوا هكا ياكلوا. هذه ما كلتها، هذوك نزيد ناكلكم. خوتي العش يا اما تحط لهم هذا يا اما تحط لهم هذا هذوما حوايج تاع العش. الماء كيما قلت لكم لازم يتبدل، النظافه لازم تحافظوا عليها. دوكا خوتي نجيوكم هنا المالينوا. خوتي المالينوا العش اللي مليح لهم هذا راني درته لها ميطيحات. الماكله تاعهم كيما هي كيما تاع الزبرة، قادر تكوبليهم مع بعضهم كيف. الماكله حتى لازم تبدلها كل نهار، النظافه كيف. دوك نزيد نحكي. خوتي المالينوا كيف تفرقوا ما بين الذكر والانثى. خوتي الذكر راهو يكون تقريب اكبر حجم عليها، دائما هو اللي يكون كبير. واذا كان بغيتوا ثاني نزيد نشرح لكم اكتبوا لنا تحت في لي كومونتير، نزيدوا نديروا لكم فيديو خاص بهم. ثاني هذو مسهلين التفريق، سهلين طول. خوتي العش لازم يكون الحجم تاعو مناسب كيما راكم تشوفوا. هو كاين العش هاسناج نحي لكم هذه. هاو العش خوتي. المساحه تاعو 15/10، 15/10. هو كاين 15 هاك 10 هاك وكل خوتي كيما هكا. خوتي هذا واش هو كي نحكي العنوان الفيديو تاعنا هذا. خوتي اذا عجبكم ديروا جام وزيدوا اشتركونا في القناه. من فضلكم خوتي اشتركوا بزاف وبارطاجيو بزاف الفيديوهات. وهيا السلام.